انا هبه لامان، TikTokeuse، عندي 3 millions sur TikTok وكندير vlogs. هادشي راه جات par hasard، كندير des vidéos spontanées حتى لقيت راسي عندي 3 millions. محتوى هي les vlogs، يعني كندير des mini vlogs في النهار، شنو كندير، فين غادا، شنو شريت، كنشارك مع الناس شنو كنستعمل. حتى شي واحد، راسي، طلعت راسي وغادا راسي. بديت دابا شي في 2021. انا بعدا في 6 شهور ضربت مليون، من بعد عام ونص ضربت 2 المليون، ومن بعد وصلت دابا 3 المليون و400 الف. كينتقدوا في الاول، la plupart اللي انتقدوا دابا كيديروا تيك توك كلهم. كاع اللي طلعوا في شي interview ولا شي حاجة وانتقدوا التيك توك كتلقاهم كيديروا تيك توك دابا. c'est حيت كاين شي حوايج ما زوينينش في التيك توك، ماشي كلشي زوين، كاين شي حوايج ما خصهمش يداروا في التيك توك. اي واحد قال لك شي حاجة على الفلوس ديال التيك توك، هذاك الشيء بصح، حيت التيك توك كندوي على les lives، انا كندوي على les lives. les vidéos حنا ما كنتخلصوش فيهم، mais les lives فيهم فلوس. ما كاينش اللي كيحل live وما كيدخلش فلوس. انا ما غادي نقدر ننتقد حتى شي واحد، كل واحد كيدير شنو ارتاح ليه. الا هما ارتاحوا هكاك، ما عرفتش الظروف ديالهم، حيت la plupart شوف، تيك توك عتق بزاف الناس من الفقر، وما شاء الله راه هادوك اللي كيديروا التحديات راه كيشدوا شي فلوس خياليه، donc الله يسهل عليهم. انا ما ننتقد حتى شي واحد، ننتقد راسي. هادشي اللي كاين. تيك توك اي حاجة هادفة ما تطلعش، خاص حاجة تكون normale، دبر راسهم. انا ما ننتقد حتى شي واحد، اللي بغى يشرق يشرق واللي بغى يغرب يغرب، غدا تلقاني منهم. ما نقدرش نقول لك انا لا، الله يسهل على الجميع. سولني على راسي، ما تسولنيش على التيك توك، على الناس ديال التيك توك. سولني على راسي. ما كنظنش يقدر يمنعوه، mais كنقدروا يحطوا ضرائب، يقدر يحطوا ضرائب، حيت تيك توك معاهم بزاف الناس هنا في المغرب ومحرك الامور، محرك مروج القضيه. ما يمكنش، وما عرفت عاوتاني الدولة كدير اللي بغات. انا باقي ما وصلني والو، ناري، انا مش ندير تيك توك اخوت، مش ندير والو. اللي دارت هاد الدولة هي اللي كاينه، سمعتيني؟ سمعني وانا نعاود نقولها لك، اللي دارت هاد الدولة هي اللي كاينه. اللي فيها صالحنا راه غيديروا لنا، نخرجوا الضرائب، مرحبا، على الراس والعين. عرفت كي غتقولوا لي، عرفت كي غتقولوا لي. شوف، حاجة وحيده اللي غنقول لك، هادشي ماشي تمثيل، وانا راه داود الشينويه صديقي عزيز وغالي وحتى اي صديقه ديالي، وداكشي ماشي تمثيل، والله يسهل عليهم. هادشي اللي غنقول لهم، الله يهديكم، صافي، تصالحوا تصالحوا تصالحوا، راهم تخاصموا دابا، تصالحوا. بجوج مظريفين، بجوج من القلب كبير، الله يسهل عليهم. شوف، اي واحد البنت اللي كدير live هي اجي لهنا، اجي فاطمه، اجي اجي اجي، ما تحشميش. ايه كانت كتحل live هاي قدامكم وما كان حتى شي واحد كيبغي يطلع معاها، وانا ملي شفتها، شوف، ارتحيت ليها. كان كتطلع معايا شي بنات ما بقيتش كنطلع معاهم، mais هي ارتحيت ليها. دابا شوف شوف تليفوني اش دايرة فيه، وريني تليفون، شوف فين هو. تليفوني انا. ها تصويرتي انا وياها، كتموت عليا، عاودي ليهم. عزيز عليا، قلب كبير، ديما مكدرة بيا. شكون هي الصديقة عندك؟ قول لي مش درت لها قبلك هاد الرياض. بزاف الحوايج، بزاف الحوايج، درت بزاف الحوايج بصح. كنت كنطلع des lives. كتحل live حتى شي واحد ما كيبغي يطلع معاها، من بعد كاين اللي كيطلع أنا- كيهرب. دابا شنو ولاو كيتمناو يطلعوا معاها حتى يشوفوها كتطلع معايا انا. اي صاحبتي بوهيمه. صاحبتي ايه وايه. صاحبتي. ال best friend ديالي هي هبه. هادشي اللي كاين. قبل مغادرة الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في قناة 7 jours والضغط على زر الجرس للتوصل بآخر الفيديوهات.